اللهم لك الحمد بما خلقتنا، ولك الحمد بما هديتنا، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بأن بلغتنا رمضان، ولك الحمد على القرآن. اللهم إنك تسمع كلامنا وترى مكاننا وتعلم سرنا وجهرنا. أطعناك فشكرتنا، وعصيناك فأمهلتنا، وإن عدنا إليك قبلتنا. من نقصد وأنت المقصود، ومن نعبد وأنت الرب المعبود، ومن نطلب وأنت صاحب الكرم والجود. أنت الغني ونحن الفقراء، وأنت القوي ونحن الضعفاء. إلهنا ها نحن ببابك واقفون، نطرق بابك بأيد مرتفعة وقلوب منكسرة وأعين دامعة. نسألك مسألة المساكين، ونرجوك رجاء المنكسرين. اللهم إن كانت هذه ليلة القدر فلا تحرمنا أجرها، واجعلنا فيها من المقبولين، من التائبين، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ما عصيناك إذ عصيناك ونحن بعذابك جاهلون، ولا بعقابك مستخفون، ولكن سولت لنا أنفسنا وغرنا سترك المرخى علينا، فعصيناك بجهل وخالفناك بجهل. ولكننا وإن عصيناك فإننا نحبك ونحب نبيك، ونخاف عقابك ونخشى عذابك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، أولها وآخرها، ما علمنا منها وما لم نعلم. اللهم إن ذنوبنا قد بلغت أعنان السماء، ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا يا الله. اللهم لا تعاملنا بما نحن أهله، وعاملنا بما أنت أهله، إنك أنت أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم إني أشكو إليك ضعف قوتي وقلة حيلتي. اللهم اقض حاجتي ونفس كربتي
وما نزل بي من حيرتي. يا عظيما يرجى لكل عظيم، يا عظيما يرجى لكل عظيم، ويا عليما أنت بحالنا عليم. يا ودود، يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا مبدئ يا معيد، يا فعال لما تريد. أسألك بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، وأسألك بقدرتك التي قدرت بها على جميع خلقك، وأسألك برحمتك التي وسعت كل شيء. اللهم اشف مرضانا، وارحم موتانا، واستر فضائحنا. اللهم لا تعلق قلوبنا إلا بك. اللهم ارحمنا إذا جاءت سكرة الموت. اللهم ارحمنا إذا حملنا فوق الأكتاف. اللهم ارحمنا إذا أدخلنا المقابر، لا أنيس ولا جليس. اللهم اجعل أنيسنا القرآن، وجليسنا الأعمال الصالحة. اللهم ارحمنا يوم الوقوف بين يديك. اللهم ارحمنا إذا نشرت الكتب. اللهم ارحمنا إذا وضعت الموازين. اللهم اجعلنا من الذين تقول لهم ادخلوا الجنة لا خوف عليكم، لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لك هذا الدعاء، ومنك الإجابة، وهذا الجهد عليك التكلان. يا